بقناش l'essence في ال jet ski، ما بقناش l'essence في ال jet ski. كنا مش غاديين غير ساهلين، غير بشويه. la marina ما تبهدلناش، ما هملتنا، ما شفناهاش. غاديين ساهتين، غاديين ساهتين، غير دخلنا الجزائر. من دخلنا الجزائر كانت الظلمه، الزوجاك تاع الجزائر جات عندنا. من جات قد تدخل فينا، وين هربت شويه، هربت شويه. وبين الخويا اللي توفى كان يهضر معاهم، سمعتو يهضر. من الزوجاك دارت هكا، مشيت عند خويا قلت له واش طا؟ دار لي غير هكا بيدو، زعما روح السعوديه، راهم تما، رحنا في الجزائر. قلبنا ولينا على طريقنا. خويا الصغير منا جهة تاع بورساي، انا من الجهة تاع السعيديه شويه، وصاحبي اللي راه مضبوط الجزائر مورانا. دورت راسي نزكي، ما تلاقيت حتى واحد. سكوت لي ال jet ski، سكوت، ما بقاش l'essence، سكوت لي. بقيت نزكي بلال، بلال، عبد العالي، بلال، حتى واحد ما يجاوب. 5 دقائق ولا نسمع خويا يتكلم غير بواحد الصوت غير رقيق، صوت قال لي ايه، ونسمعو يطيح في الماء، طاح في الماء. 5 دقائق ولا عاود عبد العالي، بقيت نزكي، جاوبني عبد العالي، قال لي ايه، تا هو يطيح في الماء. من تما قطعت لياس. وين كنت في ال jet ski والريح دايني للجزائر، خفت يوصلني حتى الجزائر ولاو يتيراو عليا. نكست في ال jet ski وبقيت نعوم ونجبد ال jet ski معايا، نجبد ال jet ski ونعوم، نقرب للسعيديه، نقرب للسعيديه. عييت، من عييت ريحت شويه، وليت عاود نجبد نجبد، تنسمع واحد الموتور. نطلع راسي نشوف الزوجاك تاع المغرب، la marine royale. من شفتهم جايين فورسيت على روحي، ما كنت عيان ما قديتش، فورسيت على روحي، طلعت فوق ال jet ski وبقيت نريش لهم. جاب لي بواحد الضوء هكا، قربوا لي، قالوا لي صحابك فين راهم؟ قلت لهم راه واحد jet ski راه باين تما، والاخر راه مورانا، بصح مورانا كان في الجزائر، ما خلا ممنوع يدخلوا تما. قال لي قعد فوق ال jet ski، رحنا مولين لك. قلت له عمي راني فشلان، انا غادي نموت، عطيني غير شوية ما نشرب، ما راني غادي نموت. لا، قال لي قعد فوق ال jet ski، رانا حنا جايين. مشاو لل jet ski تاع خويا وعبد العالي في الراكبين هما، مشاو تما بال torche، تلاقاو غير ال jet ski. بقاو يرقبوا شوية هكا في البحر باش يدوروا عليهم، ما تلاقاوهمش. ربطوا ال jet ski نتاعهم، جاو عندي ولاو ربطوا لي ال jet ski نتاعي، طلعوني في الزودياك ومشينا ساهتين la marina. من وصلنا la marina شفنا ال jet ski عامر دم تاع خويا كان راكب عليه، عامر دم. وتما تما اللي عرفنا باللي كان. Viens, on joue avec le jet ski، نلعبوا. كانوا quatre jet ski، مشاو شبكة بدورو يلعبوا. طيبنا في واحد comme une crique، داروا باربيكيو تاع الحوت وبدا الظلام علينا. ولاو الدراري في ال jet ski، من ولاو طاح الضوء صاي المغرب، ما بقاوش كاع يشوفوا، on voit plus rien، faisait trop nuit. باش نكونوا في الشط كنا بعاد على la gauche، وصدقوا دخلوا على الجزائر. في البحر ما كانش pas de frontière، y a pas les barreaux، y a pas de drapeau، y a rien du tout، rien. Ça veut dire qu'ils se retrouvent en Algérie. Quand ils se retrouvent en Algérie, les militaires algériens sont venus sur notre petit frère. Ils étaient deux sur un jet ski, واحد في واحد jet, il y avait trois jets, deux, un et un. واحد تيراو فيه في ال jet ski، l'armée algérienne, sans sommation, rien. La marine, la marine. Ah, la marine algérienne. تيراو في ال jet، حبس، قبضوه. Les deux autres بقاو يقولوا لهم هكا، واش قال لهم رواحوا ولا واش قال لهم روحوا، ما فهموش. داروا تيراو اللي كان اللور، تيراو له في الظهر وفي الراس. وخونا الصغير جابوا لنا في الجنب خمسة تاع القرطاسات، طاحوا في الارض، خلاهم في الارض. بحال اللي مشاو كانوا يشاسيو à la chasse، شي بنادم à la chasse، ça s'appelle un assassinat. ما كانوش يدافعوا على الحدود ديالهم، كانوا يشاسيو مغاربه. Paf, tiens, c'est des Marocains, on va les tuer. Mais que ce soit marocain, algérien, tunisien, اللي بغيت ما ديرلوش هكا اخويا. علاش jet ski كلشي فرنساويين؟ باش تقول يحرقوا ما يحرقوش، باش تقول يجيبوا الحشيش، ثلاثة عندهم les entreprises في فرنسا، واش يديروا الحشيش عندكم؟ عندهم les entreprises، ils ont leur argent، ils ont leurs enfants. خويا عنده بنت 2 mois، une un an، l'autre 2 mois، 2 mois هما غادي يخدموا عليه. Qui? الاخر pareil قبضوه لنا، خونا راه ميت تما، ما بغاوش يردوه لنا. يعني كان واحد خرج. واحد راه ميت وواحد راه في الحبس. هذاك اللي في الحبس قال لك مازال عادي تحكم، واللي راه ميت ما بغاوش يردوه لنا. ما بغاوش يردوه. ما بغاوش، غير مرمدوفين. الله ياخذ فيهم الحق. والله حسبي الله ونعم الوكيل. عمر ما قتلنا شي واحد، عمر ما سمعنا المغاربة قتلوا شي واحد. Jamais. حنا يدخلوا كيجيو كيعشيوهم. نعطيهم الماكله، نشربوهم. ونردوهم. ويردوهم. Jamais. Jamais نضربوا، jamais نضرب خوت. حنا كاع خوت خوت، كان عنده اختو هنا وخو ليه. هي une semaine قتلوا déjà، قتلوا 50 واحد راها. Il jouait avec un. Il jouait. Moi, il y a 2 jours, pareil, la même balade. La même balade. La même. La même. ظلمت عليهم، ils sont perdus. ولا يحفروا لنا les tranchées ويديروا لنا les barrières، يديروا لنا les barrières في البحر. والله وهذاك ال militaire، الا تشوف هذا الفيديو اخويا، والله لا حشومه عليك.